اجي واش كتخاف بزاف؟ نصحك بلا ما تتفرج في هاد القصه. في شهر مارس 2014 كان واحد الشاب سميتو مراد مزوج ومازال ما عندوش الوليدات، ولكن مرته حامله، خدام بالناي، وفي كل يوم كيفيق في الصباح بكري باش يمشي يترزق الله. وكان في واحد النهار خارج من دارو مع الفجر باش يدبر على راسو في الموقف ديال مدينه قنيطره. المهم هو غادي في الطريق وكيخمم حيت مرته قريبه تولد، ومع اول ولد ليه كان باغي يفرح به ويدير له شي اسبوع دايزو الكلام. بقى غادي وحاضر راسو، ولكن ملي بغى يقطع واحد الباساج كيهبط من الطريطوار ما شافش واحد القط صغير وعفط عليه، وداك المش ما قدرش يستحمل ديك الضربه وهو يموت. مراد بقى فيه الحال، الله ربي اش هاد الصباح. هز داك القط ودا حدا واحد السور وحطو، وهو يقول ليه اسمح ليا ما قصدتش. كمل مراد طريقه وتخربق من جهه داك القط، راسو تزير عليه ووصل الموقف وكان ماشي هو هذا، والصوره ديال داك القط كدور له في راسو. كان مراد داير مع واحد الطاشرون باش يمشي يخدم معاه، جا لعندو بالطونوبيل ومشاو للدار اللي كيبنيوها، وكيوصلوا ليها لقاو المعلميه سبقوهم كيتسناو الطاشرون. المهم دخلوا وبداو خدمتهم، ومراد حس براسو عيان بزاف وما كمل نهارو غير بزاز. سالا خدمته مع 4 العشيه من بعد مشى لدارو. كيوصل ليها لقى مرتو مسخنه ليه برمه ديال الماء باش يدوش، وجد الماء ودخل للطواليت باش يدوش، ومع كانت الدار صغيره ما عندوش بلاصه الدوش. المهم كيدخل وحيد حوايجو حس بالدوخه، وملي كب عليه اول غراف هو يطيح يغيب. ضرباتو الفيقه ولقى مرتو كتجر فيه بصعوبه حيت حامله. السيد وجود زنك بزاف وعينيه خرجوا، ما عرفش مالو، حزم راسو ومشى لعند واحد الفرماسيان حداه وقال ليه باش يعطيه شي دواء يخفف عليه. عطاه دوليبران حيت ما عنده والو وغير راسو اللي كيحرقو. خدا الدواء ورجع للدار، وكان ديك الساعه قريب يودن المغرب. جلس شويه مع مرتو كيعاود ليه اش طرا ليه اليوم، وملي وصل للقطه ديال القط حتى مرتو بقى فيها داك المش، وقالت ليه ماشي مشكل انت ما درتيهاش بالعاني. مراد حس براسو شويه وخرج لعند صحابو للقهوه، جلس معاهم ولعبوا الرامي كيف العاده. مراد نسى داكشي اللي داز عليه في داك النهار ونشط مع الدراري صحابو، وكيود العشاء مشى في حالو للدار. وهنا سمعوني مزيان اش غادي يوقع. مراد هو غادي في طريقه لدارو داز على واحد الزنقه اللي مظلمه حتى غادي يسمع سميتو. مراد انا هنا. هو ما فهم والو، دار هو يقول شكون، ولكن ما جاوبو حتى واحد، وهو يكمل طريقه حتى غادي يعاود يسمع. غادي ننتقم منك. عاود مراد وقف وقال شكون هنايا، ما جاوبو حتى واحد، وهو يقول بعصبيه بلا تفليه بان انا راه ما عنديش مع هاد الضحك، وعاود ما جاوبو حتى واحد، وهو يكمل طريقه وخرج من ديك الدريبه وبقى غادي قاصد دارو. وكيوصل للباب ديالها غادي يتفاجئ، شاف نفس القطه اللي قتلها الصباح واقفه قدام باب دارو وكتشوف فيه. مراد ما فهم والو، قال مع راسو هاد القطه كتشبه القطه اللي ماتت الصباح، سبحان الله. وكيوصل عندها باش يقيسها هي تقمشو وهربات. دخل مراد في حاله للدار وهو معجب، عيط على مرتو وسولها واش عطيتي شي حاجه للقط اللي كان على برا، وهي تصدموا بان داك القط لقاتو وسط الدار وما عرفاتش كيفاش دخل ليها حيت كان الباب ديال الدار مسدود. مراد تخربق في بالو وهو يقول ليها هاد القط في حالو اللي قتلت في الصباح كيشبه ليه بزاف. سولاتو مرتو باش عرفتيه كيشبه ليه، راه هذا غير قط. هو يرد عليها بان القط اللي قتل كان دايره عليه الكحوليه في عينو اليسريه ونفس القط اللي قتل. بجوجهم في ديك اللحظه ما فهموا والو، وهو يقول لمرتو واش وجدتي العشاء؟ ردات عليه راه من قبيله وانا كنتسنى فيك، يلا حطي لنا نتعشاو باش نمشي الناس. مشات مرتو للكوزينه وجابت داكشي اللي قسم الله، وكيضرب الدغمه الاولى جاه داكشي مر بزاف وكان غادي يتقيا. افلانه اش هادشي اللي طيبتي؟ ردات عليه ما عرفتش اش هادشي، انت عارف طيابي كي داير. وهو بدا كيشم ديك المرقه ولقى فيها فحال ريحه الجيفه، وهو يقول لمرتو واش هاد الدجاج اللي طيبتي مزيان؟ ردات عليه هذا من الفروج اللي جبتيه البارح. مراد ما بقى فاهم والو، هاد النهار شبعان مشاكل وحوايج غراب كيوقعوا، وهي تقول له مرتو عندك داك القط يكون مسكون. وكي قالت هاد الهضره مراد قلبو تزعزع، وهو يرد عليها بعصبيه اش من جنون ولا زمر، كون كان مسكون كون راه ملي قتلتو كون وقعت ليا شي حاجه. وهو كيتناقش مع مرتو حتى غادي تقطع الضو.
والخلعه شداتهم حيت الموضوع اللي كانوا كيهضروا فيه ماشي عادي. جبد التليفون من جيبو باش يشعل البيل، ومع الزربه طاح ليه التليفون من يده، ومع نزل باش يجبدو حتى غادي يسمع الغوات ديال مرتو. خدا التليفون ومشى لعندها كيجري، قال لها مالك، وهي ترد عليه بان شي واحد كيضرب ليها في كرشها، ومازال ما كملاتش هضرتها حتى غيبداو يسمعوا التخرشيش حداهم. وملي مراد ضرب بالبيل جهه التخرشيش غيشوف داكشي اللي غادي يصدمو، غادي يلقى داك القط قدامه. كي شافو هنا مراد قفز ومرتو غوتات، وبدا كيسمع الاصوات من كل جهه في ديك الدار، الناس كيهضروا والولاد كيغوتوا، داكشي كيخوف بزاف. وشويه هما في داك الظلام وغير مصدومين حتى غيشوفوا خيال بيض قدامهم، وداك القط ما بقاش كيبان ليه الاثار. مراد ما عرفش راسو واش في شي حلمه ولا غير كيتخايل، ما كانش متيق بان الجن يقدر يدير هكا. وهو يقول لمراتو بلا ما تخافي انا معاك، غنمشيو نخرجوا من الدار. كي ناضوا من بلاصتهم مراد شاف داك الخيال جاي لعنده بسرعه وضربوه حتى تلاح، والمراه ديالو بداك الشيء اللي شافت هي طيح سخفانه، وحتى مراد طاح مغيب. وقبل ما نكمل، الا وصلتي حتى لهنا كتب في الكومونتير 555 هكا غنعرف شحال من واحد متبع معايا القصه. ولا كنتي اول مره تشوفني دير ابوني حيت مازال جايين قصص جداد اللي واعرين. مراد ملي فاق لقى مرتو كتبكي والدم كيسيل ليها من التحت، ناض كيجري لعندها، هزها وخرج بها وكيشوف شي واحد اللي يقدر يديه للسبيطار. بغى يعيط على شي واحد في التليفون ولكن الصولد ما كانش عنده، وملي عيط الرقم 15 ما جاوبو حتى واحد. بقى تيقلب في الشارع حتى غيلقى واحد التريبورتور وبدا يطلبوا باش يديهم للسبيطار. في الاول داك السيد ما بغاش، ولكن مراد ما عنده حتى شي حل واحد اخر. بدا يقول له واش تبغي مرتك تموت قدامك؟ قال ليه داك السيد من فمك ربي، انا نيت باغي نتهنى منها. مراد تاسف في ديك اللحظه وهو يقول له سير الله ياخذ فيك الحق. خلى داك التريبورتور ومشى كيشوف شي واحد اخر، وهو غادي في الطريق حتى غيسمع كلاكسون من وراه. كي دار لقى داك مول التريبورتور وكان هو اللي كيكلاكسوني ليه، وقف عليهم وقال ليه طلعوا. مراد شاف فيه هو يقول ليه سير الله يرحم ليك الوالدين. طلع هو ومرته وهو يديهم داك السيد للسبيطار. وصلوا ليه وكان الجو بارد اثر على مرت مراد. دخلوا للطبيب ولقاو واحد الفرمليه تما، وهي تقول لهم باللي الطبيب ما كاينش اللي غادي يشوف ليها الحاله ديالها. مراد تعصب وبدا كيغوت، راه المراه كتموت، ديروا شي حل ولا غادي نطيح الروح هنا. وقبل ما يكمل هضرته طاح الارض مغيب وبدا كيفركل فحال الا شادو الكريس. وملي فاق لقى راسو فوق الباياص، ناض منه ومشى كيسول على مرته. لقى ديك الفرمليه نيت وسولو وهو معصب اش وقع ليا وفين هي مرتي؟ ردات عليه غير تهدن، مرتك في العنايه المركزه وراها فقدات الجنين ديالها. مراد كيسمع هاد الهضره ضربو الضو وقال لا ما يمكنش، واش نقدر نشوفها اختي؟ ردات عليه يلاه معايا. داتو لعندها ومسكينه كانت في حاله صعيبه، بقى معاها حتى صباح الصباح. ولات السيده شويه عطاها الطبيب شي مسكنات وصرح ليها باش تخرج. خرجها مراد من السبيطار، شد طاكسي ومشاو للدار. وكي وصلوا ليها لقاو الباب ديالها مفتوح. ملي دخلوا لقاو الفراش ديال الدار تقريبا كله ما كاينش، يعني تسرقات ليهم الدار. نسى مراد الباب ديال الدار مفتوح ملي خرج بالليل. مسكين المصائب تجمعوا عليه، جلس على واحد الكرسي وبدا كيبكي، ومرته بدات كتواسي فيه. ناض دار تليفونو يتشارجا حيت خواليه، وكيشعلو لقى الطاشرون كيعيط ليه وشي معلميه خدامين معاه. عاود عيط للطاشرون وقال ليه باللي مرته فقدات الجنين وباللي هادشي ما يقولوا لحتى واحد. وعرف مراد ان داكشي اللي وقع كان السبب ديالو الجن، وخاصو ضروري يشوف شي فقيه ولا شي راقي. وداكشي اللي كان ومشى لعند واحد جار، تلاقى به وعاود له على اللي وقع، وقال ليه انت كتعرف هادشي مزيان، اش يمكن ليا نعمل؟ وهو يقول له داك السيد بان داكشي اللي وقع ليك كان الانتقام ديال الجن وضروري غيرجعوا لعندك. يلاه نمشي معاك باش نقرا شي بركه في ديك الدار. وبجهد الله نطردوا لا كاين شي جني في الدار. وداك جارو ما امرو طاح في هذا الموقف وما غيحسش بداكشي اللي حس به مراد ومرته. مشى معاه للدار وقرا القران اللي مخصص للرقيه، ولكن ما بانت له حتى شي حاجه غريبه، كلشي كان عادي. داك السيد هو يقول لمراد ما عندك منهاش تخاف، هادو ما غاديش يعاودوا يرجعوا لعندك، غير انت خاصك تبقى ديما تعلق القران. وهو يمشي في حالو داك السيد. ومراد كي سلم مشى ديريكت للكوميسيريه ويديكلاري بداكشي اللي تسرق ليه. من بعد مشى للجوطيه باش يشوف الا كانت شي حاجه ديالو كتباع تما، ولكن ما لقى والو.
رجع في حاله للدار دغيا باش يطمئن على مرته، وعيط على اختو كانت هي الوحيده اللي عنده حيت والديه ميتين الله يرحمهم، وقال لها ضروري باش تجي لعنده. من بعد وجد لمرته شويه ديال الحليب مع البيض ودار معاهم سكينجبير عطاهم ليها، وشويه هو يسمع الدقان في الباب. كيف فتح الباب لقى اختو جات لعنده، وملي دخلات لقات الدار خاويه من الفراش، ومراد هو يعاود ليها على اللي وقع من الاول. اختو تعجبات وبدات كتواسي في خوها، وهو نفسيته كانت مدمره. المهم دازت ديك العشيه وهما في الدار، وفي الليل اختو بغات تمشي في حالها حتى هي عندها الوليدات. مشى معاها خوها زيدها شويه، من بعد رجع في حاله. وكي وصل للدار لقى الباب ديالها مفتوح. شكون اللي فتح الباب؟ ومرتي ما كتخرجش بلا ما تشاورني. مشى كيجري لقى مرته متكيه في الناموسيه ديالها، وهو يسولها شكون اللي فتح الباب، وهي ترد عليه انا في مره ما مشيتش لجهته. وهنا مراد بدا كيقلب في الصاله وفي البيوت، مسكين في حال الا بدا يحماق. مرته وجدات ليه العشاء، ولكن هو ما عندوش الشهيه في مره. خلى داك الشيء وجلس كيفكر وكيهدر غير بوحدو، حتى غادي يسمع واحد الزدحه بالجهد وهو يقفز من بلاصتو. ملي دار لقى الشرجم ديال الدار تسدح بالريح، وكيمشى باش يسدو حتى غادي يعاود يتقطع الضوء. وفي ديك الوقت مراد بدا كيغوت بحر جهده. وبعدو مني اش بغيتو عندي؟ بغيتو تقتلوني؟ يلا قتلوني، انا ما خايفش منكم، يلا بان شي واحد ولا خاصكم ضروري تغفلوا. من بعد مراد مشى لعند مرته حتى غادي يلقاها واقفه ومغيبه وعينيها بويا، وهي تقول ليه بصوت كيخوف قتلتيني يا ولدي وانا ما غاديش نخليك تعيش مرتاح. ومراد مسكين كي شاف هاد الديكور ما قدر لا يتكلم ولا يقول شي حاجه، كينطق غير بسم الله الرحمن الرحيم بصعوبه، وما قدرش يخرج ويخلي مرته. بدا يتمتم وكيسول ديك اللي كتهضر معاه شكون نتيا وعلاش كديري هكا؟ ردات عليه انت قتلتيني يا ولدي والعذاب ديالك غيكون على يدي. مراد طاح الارض ورجليه بداو كيتفتفوا، وهو يقول انا متايب لله، ولدك ما قصدتش نقتله. ومراد في ديك الوقيته تبت الله وبدا كيقرا القران وهو مغمض عينيه، حتى غادي يسمع الدقان في الباب. ملي حل عينيه لقى مرته مغيبه، بدا كيحاول يفيقها ولكن والو، والدقان مازال كاين في الباب. مشى مراد كيجري باش يشوف شكون، وهو يلقى داك جارو جا لعندو باش يطمئن عليه. ومراد كي شافوه عنقو، وهو يقول ليه جابك الله، هادو ما بغاوش يبعدوا مني. وداك الفقيه هو يقول ليه سمعت الغوات ديالك وحسيت باللي شي حاجه كاينه، شوف يلا بات عندي هاد الليله انت ومرتك، وغدا في الصباح غنجيب واحد الدري صاحبي راقي ما شاء الله عليه وهو غيشوف اش عندك. مراد رحب بالفكره ومشى لعند جارو، والحاله ديال مرتو كانت صعيبه، دازوا من واحد المرحله اللي ما يقدرش اي واحد يدوز منها. المهم كي دخلوا لعند الفقيه حسوا بالامان، ومراد رجعات فيه الروح. ولكن كي داز شويه ديال الوقت مرت مراد غادا طيح، وغادا تبدا تغوت بصوت كيخلع ها هما جايين ها هما جايين. داك السيد جارهم كي شاف المراه طاحت مشى كيجري لعندها، يعني مرت مراد سكنت هذيك الجنيه اللي باغا تنتقم منهم. شدها من يديها وبدا كيقرا عليها القران، وشويه هو يترخف عليها الحال. وفي ديك الليله ما نعسو حتى قرب الفجر يودن. الغد ليه في الصباح فاق مراد وفيق مرتو معاه، ولقى داك جارو حتى هو فايق من الفجر، وهو يقول ليه مراد خويا تقدر تعيط لداك السيد عافاك؟ جارو رد عليه بلاتي يا خويا انت في امان الله، نفطروا بعدا وديك الساعه نعيطوا ليه يجي لعندنا. داكشي اللي كان فطروا وسالاو. من بعد داك جارهم هو يعيط لصاحبه وقال ليه شويه وغادي يكون عنده. داز شويه الوقت هو يجي لعندهم، وكان داك الراقي النور في وجهه سبحان الله. دخل عند جار مراد لقاهم مجموعين وباين عليهم الخوف، سلم عليهم وجلس، وهو يقول مراد باش يعاود ليه اش وقع من الاول. داكشي اللي كان عاود ليه اش كاين، وهو يقول ليه داك الراقي بانه كيتعرض للانتقام من الجن، ويقدر هادشي يكون عنده عواقب اللي خايبه. وهو يقول ليه مراد اشنو المعموله السي الفقيه، وهو يرد عليه بانه غيدير لهم الرقيه بجوج، من بعد غادي يمشي لعندو للدار، وفي كل شهر غيجي لعندهم. المهم بدا بمراد هو الاول، دار ليه الرقيه والحمد لله ما لقى عنده والو، وهو يمشي لعند مرته وكي بدا يقرا عليها طاحت وبداو كيبانوا عليها العلامات ديال ان الجن ساكن فيها. تقلبوا عينيها وبدات كتغوت، وحتى من يديها تشكرفوا، يعني ما بقاوش عاديين. وداك الراقي بدا يتكلم مع ديك الجنيه، ولقى بان سميتها فاطمه وعندها 3 ديال الاولاد، والصغير فيهم قتلوه مراد. وداك الراقي بقى تيقول للجنيه بان مراد ما كانش قاصد يقتل ولدها،
وها شنو وقع. وداك الراقي بدا تيهدد في ديك الجنيه الا ما خرجتش من الجسد ديال ديك المراه وبعدات من العائله غادي يحرقها. ومراد مسكين كيشوف في مرته وكيبكي، ما كانش كيتسنى هاد الشيء وقع ليه، ولكن مكتاب عليه ما عنده ما يدير. داك الراقي من بعد المحاولات ديالو جرى على ديك الجنيه وقال لهم الحمد لله ما بقى عندكم والو، وباللي ديك الجنيه ما غتعاودش ترجع لعندكم، والله يعوضكم على الولد اللي ضاع. وهو يقول لهم الفقيه دابا خصنا نمشيو للدار. المهم مشاو للدار. داك الراقي قرا القران تما، غير هو ما بانت له حتى شي حاجه اللي غريبه وكل شيء كان مزيان. وهو يقول المراد بانه ما كاين والو عندك في الدار، وعلى بالكم باللي سالات القصه هنا. المهم ملي سال داك الراقي قال المراد في كل شهر غنبقى نجي لعندك نشوف الا كاين شي جديد، وإلا وقعت شي حاجه صوني عليا. من بعد مراد عطى الراقي شي بركه، ولكن ما بغاش يشدها منه حيت عارف مراد ما فحالوش. مشى داك الراقي فحالو ودازوا الايام، دازت شي شهرين تقريبا. مراد مرضت ليه مرته بزاف، داها للطبيب ولكن ما كان عندها والو. جاب الفقيه ديال الحومه قرا عليها والو. مسكين مراد بقات فيه المراه ضعفت بزاف والوجه ديالها صفار، والطبيب اللي كيمشيو لعندو ما كيعرفش اش عندها. والحاجه اللي غادي تقلب حياه مراد ان مرته ما قدراتش تستحمل داك المرض وهي تموت. دوزات معاه الحلوه والمره وعاشوا واحد الليله اللي ما يمكن ليهمش ينساوها، وفي الاخر مسكينه مرضات وماتت. وفي داك الوقت مراد يعلم به الله حالته حاله، تقلبات حياته ملي ماتت مرته، ما بقى لا يخدم ولا يدير شي حاجه. داز عام تقريبا مراد هو يخوي ديك المدينه وطلع لطنجه، ودابا راه عايش باللي قسم ليه الله وخدام في البنين نيت. الله يرحم مرته في هذا النهار، وهو الله يسهل عليه ويسهل عليكم حتى نتوما. وحتى لهنا سالت القصه ديالنا. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك وشي كومونتير يكون محفز، وبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم. وحتى لهنا غادي نودعكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.